ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وكل حاجه كويسه. حبيب قلبي القمر عامل ايه؟ يا رب تكون حلو وكله حلو. تعالوا مع بعضينا كده نلخص في 5 دقايق ليسون 2 او سيشن 2 بتاعتنا كانت عباره عن ايه، وقول لي ايه رايك في الشكل الجديد ده. تعالى بقى نشوف. بص يا حبيب قلبي، كان في سيشن 2 عندنا 2 ساينتست بس، واحد اسمه رازرفورد وواحد اسمه بور. الراجل اللي اسمه رازرفورد ده كان قال لنا ان الاتوم مش سوليد. طب عرف ازاي؟ شاف 3 حاجات. من خلال ال3 حاجات تستنتج 3 حاجات، ما تيجي نفتكرهم سوا. اول كيس كان ان 95% من الالفا بارتيكل عدت عادي في ستريت لاين. طب لما 95% عدت في ستريت لاين فهم ايه؟ فهم ان معظم الاتوم فاضية. لو معاك النوتس بتاعتك الكتاب بتاعك علم على penetrated و empty، ان هو عشان 95% عدوا عرف ان هي فاضية. طب تاني كيس على الشرح بتاعي اللي هي كانت تحت، ان كانت الالفا ماشية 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 من غير ما تخبط في حاجة، غيرت اتجاهها. طب هو فهم من كده ايه؟ فهم ان تقريبا كده ان الالفا دي قربت من حاجة عملت لها ريبالشن. ما هي عشان تعمل لها ريبالشن ده معناه ان هي ليها نفس التشارج بتاعتها فعكستها، بوزيتيف مع بوزيتيف. فانا رحت سالت رازرفورد، هو انت عارف اصلا التشارج بتاعه الالفا؟ قال لي انا عارف ان هي بوزيتيف. فقلت له خلاص، طالما عملت لها ريبالشن ودي بوزيتيف يبقى اكيد دي كمان بوزيتيف، عشان بوزيتيف مع بوزيتيف عملوا ريبالشن. كلام جميل. فعرفنا ان الاتوم فيها دنس بارت، دنس يعني سوليد، والدنس بارت اللي هو السوليد ده عنده بوزيتيف تشارج. فعايزك تعلم معايا كده على كلمة ديفليكت وكلمة بوزيتيف، ان لما غيروا اتجاههم عرف ان هما بوزيتيف. طب الكيس بقى التالتة اللي هي في الكتاب التانية، كان في الفا بارتيكل جايه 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 بسرعه، خبطت في حاجه ما عرفتش تزقها، رجعت هي لورا كانك جريت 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 بسرعه بسرعه بسرعه، قمت خبط في الحيطه. هل انت هتزق الحيطه؟ لا طبعا، انت هتتنطر لورا. فده اللي حصل بالظبط. فعايزك تعلم عند كلمه reflected back وكلمه tiny وهاي density. ايه بقى الكلام ده؟ الراجل ده اكتشف ان لما كان في الكترون بيجري بسرعه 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 بسرعه، خبط في حاجه ما زقته، ما زق يعني ما تزقش، ما عرفش يزقها. ايه الجمله دي؟ لما خبط في حاجه ما عرفش يزقها، فهم ان الحاجه دي وزنها تقيل. ما هي الحيطه انت ما عرفتش تزقها عشان تقيله، بالعكس ده هي رجعته هو لورا. طب عرف منين ان حجمها صغير؟ عرف ان حجمها صغير عشان اللي خبطوا فيها كانوا تقريبا 1%. برافو عليك. بعد كده كان عندنا الراجل اللي اسمه بور، ده قال حاجات كتير قوي، اهمهم فكرة الكوانتم انرجي. كان معناها ايه كوانتم؟ انا واقف في الطبيعي في محل الهدوم، وانا في محل الهدوم جه الراجل صاحب المحل اداني فلوس. طب انا دلوقتي لما بقيت غني بقى معايا فلوس، هفضل واقف ولا هطلع فوق؟ هطلع فوق. وانا فوق في محل الكشري هعيش هناك؟ هفضل هناك على طول؟ لا طبعا، انا جاي اخلص مصلحة وراجع. فخدت الكشري بتاعي وانا راجع اتسرقت. اتسرقت في ايه؟ علبة الكشري. طب ملخص الكلام ده افكره لك كده بسرعة. انا عندي الاتوم وهي في المنظر ده بنسميها ستيبل اتوم او جراوند ستيت. الكلمتين صح، ستيبل اتوم او جراوند ستيت. حلو. جيت انا اديت لها انرجي، الانرجي دي دايما اسمها 1 كوانتم، ولا اسمها 2 كوانتم ولا 3 ولا 4، هي دايما اسمها 1 كوانتم. طب انا دلوقتي لما خدت فلوس، لما خدت الانرجي، انا كان معايا 50، خدت 250، بقى معايا كام؟ 300. افضل واقف هنا ولا اطلع فوق؟ جاوب معايا بقى. افضل واقف ولا اطلع فوق؟ هطلع فوق. طب وانا فوق اسمي stable atom ولا excited atom؟ برافو عليك، وانا فوق اسمي excited atom. طب هي الاكسايتد اتوم دي stable ولا unstable؟ unstable، برافو عليك. طب هو انا كنت هفضل فوق؟ هعمل ايه؟ هرجع تاني. فوانا راجع تاني بتسرق، بس بتسرق على هيئة لايت. يعني انا باخد الانرجي على شكل هيت او الكتريك وبرجعها على شكل لايت اللي كان اسمه سبيكترم، اللي بعد كده بقى بيخش جوه الجهاز ويتفرق لألوان.
ملخص الكلام اللي كان قايله بور، ان بور ده عشان يعرف الانرجي ليفلز كان في جهاز محتاج يستخدمه اسمه سبكتروسكوب. جهاز السبكتروسكوب من خلاله ان هو استخدم الهيدروجين، عرف ان الهيدروجين 4 الوان، ومن خلال ال4 الوان بتوع الهيدروجين عرف ان في حاجه اسمها انرجي ليفلز وعددهم 7. لو الاتوم ما عملتش ايميجن او ابزوربشن كنا بنسميها ستيبل ستيت. يعني ايه ستيبل ستيت؟ يعني التوزيع الطبيعي بتاعها. الانرجي بتاعت الالكترون عشان تعرفها كنت بتعرف الانرجي ليفل. يعني ايه؟ الالكترون ده مع الانرجي بتاعته بكام؟ ب50، علشان واقف في اول ليفل فالانرجي بتاعته 50، يعني الالكترون ده الانرجي بتاعته 50. طب اخر حاجه كنا بنقولها لما الالكترون ده بياخد انرجي، الانرجي دي اسمها ايه؟ كوانتم. طب هو في حاجه اسمها 2 كوانتم او 3 كوانتم او 4 كوانتم؟ لا. طب الالكترون لما بياخد الانرجي اللي اسمها كوانتم بيفضل مكانه ولا يطلع فوق؟ يطلع فوق. طب وهو فوق اسمه ستيبل اتوم ولا اكسايتد اتوم؟ اكسايتد اتوم. طب هي الاكسايتد اتوم دي ستيبل ولا انستيبل؟ انستيبل. يعني هتفضل فوق ولا تنزل تاني؟ تنزل تاني. طب هو بينزل ايده فاضية؟ لا، بيطلع نور اسمه سبيكترم. وبكده يكون خلصنا السمري سيشن 2. ربنا معاكم. لو حد عنده اي سؤال يقدر يسأل.